السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم يا شباب. ده أول فيديو من سلسلة تعليم الهاكرز أو الاختراق عبر برنامج التيرماكس للأندرويد. تمام، ده مقدمة، يعني حاجة كده، فيديو بسيط قصير. أول شي بديكم رابط البرنامج من جوجل بلاي في الديسكريبشن، والأوامر الأساسية المفروض إنك تعملها كل ما تخش برنامج تيرماكس، عشان شنو الحاجات تثبت معاك مظبوطة وكل الفل. تمام. طيب بسم الله نبدأ. طيب ماشي، هنا جوجل بلاي على السريع كده. يو تير ماكس جو. لو جيتكم راجع، طيب انا اساسا مثبته من كل ما عليك انك تخش جوجل بلاي وتكتب تير ماكس، يجيك البرنامج. طيب يا شباب، اول امر لازم تكتب انت كل ما تخش برنامج التير ماكس اف بي تي ابديت. تمام، اوكي، جو. الامر ده مهم، والله مهم، انا مهم بغاية. طيب الامر الثاني اف بي تي ابجرادي. معلش، اف بي تي ابجرادي كير، يس، دي علامة الواي. جو كده. كده تم يا شباب. بس ده الفيديو ده عن الكلام ده، والفيديو الجاي هنثبت أول أداة، وهي أول أداة هتكون حاجة كده غريبة، عشان ما شنو أبجر المفاجأة وكده برنامج كده. خليكم متابعين، ما تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر اللايك والسبسكرايب، وخليكم شنو معانا في الصورة. مع السلامة.